مسؤول الكهرباء هو جاي النهارده عشان اللجنه تفضل منضبطه ومنضبطه، والكهرباء هي مصدر من مصادر الحياه ومنوره اهي. تقول ايه النهارده واحنا بندعم رئيسنا وبنقول للرئيس تحيا مصر بيك يا ريس. ربنا يوفقه ويعينه على المسؤوليه الكبيره اللي هو فيها. وانت من نفسك شخصيا جاي غير الكهرباء جاي تقول له ايه وتدافع عن الترز بايه؟ لا، تحيا مصر، احنا عايزين مصر تبقى بخير. تحيا مصر. تحيا ومعاك يا ايه؟ مصر. معاك يا مصر ان شاء الله. معاك يا ريس. ومعاك يا معاك يا ريس. ريس في كل مكان من خلال مدرسة الإعدادية. النهاردة إحنا في لجنة الانتخابات بتاعة الإعدادية حشد من الأهالي والأطفال والأولاد جايين النهاردة يقولوا للريس نعم يا ريس، وأمام الناس اللي بتدي للمنتخبين الأرقام بتاعتهم. إزاي حضرتك؟ إحنا لجنة أنت تابع لجنة الترز الإعدادية؟ ايوه. جاي تقول إيه للريس؟ نعم. نعم بإيه؟ ربنا حب يوفقه. كده وحماس. ربنا يوفقه. نعم يا ريس. نعم. كلنا وتقول مع ايه الريس وانت وربنا. جاي بتسجل؟ كل واحد بتاخد بطاقته وبتسجل رقمه كلنا للريس وربنا يوفقه وجعله ذخر لمصر. وتتمنى ايه لمصرنا؟ بتمنى لمصر التوفيق. 23 بتمنى لها التوفيق وربنا يوفقه. ربنا يوفقه. احنا من خلال الاعدادي بالترزي في مدرسة تانية غرد اعدادي في الترزي. الريس هي اللجنه هنا وقايمه على اتم وجه. ربنا يوفقه. الريس اب. وانا شفت القاضي من خلال اللجنة اللي انا فيها انسان فعلا إنسان خلوق. قال لي اطلعي واحنا كلنا جايين بصفة رسمية نأيد الرئيس ما شاء الله. ونقول ما شاء تحيا الله. مصر، لان مصر مين رمز من رموزها الرئيس. قول لي يا عم عموت عايز تقول ايه؟ عايز اقول للريس ربنا يوفقك وينصرك، ومصر ما تنفعش من غيرك. انت كبير مصر وانت ابونا وانت الدنيا كلها، وربنا ينصرك على من يعاديك. او عايزين مسيرة الانتاج طبعا تزيد وولادنا يشتغلوا وحياتنا كلها تبقى في نور. عايزين بنطلب من ربنا يوفقك وينصرك، وعايزين مصر تكون احسن بلد في العالم من خلال برنامجنا بوجودك بوجوده دايما. بوجودك يا سيادة الريس. من خلال برنامجنا برنامج